اسمع كيفاش الشنقريحة يهين الجزائر ويهين الجزائريين، وفرنسا تهين الشنقريحة أكبر إهانة. اسمع معايا وتبع وشوف المعلومة واش صحيحة ولا غلطة. هذا شيفور ديال الكاميو راه كيعطي بعض المعلومات. الشنقريحة تم تكريمه بخوضة. واش عرفتوا الخوضة؟ هذاك الكاسك ديال الجيوش القدام. هذيك الخوضة لمن تعطى؟ تعطى إلى كل من يقدم خدمات عسكرية إلى الجمهورية الفرنسية. إذا وداك النيف عندو فيه عرام، يعني رابعة ديال اللحم تبارك الله، كتقطر عاجبو الحال واخد هذا وفرحان. اش خديتي؟ اش خديتي؟ شوهتي الجزائر كامله. هي واخد كاسك بانك كتخدم العسكر الفرنسي. شنو هي هادي؟ يتسلم جائزة لا تمنح إلا إلى من يخدم الخدمات عسكرية إلى هذه الجمهورية الفرنسية. هذه أكبر إهانة، وهذه كنضيفوها للإهانة من قبل اللي كيطعنوا فيها وكيقول لك ما كايناش. النصب التذكاري الذي وضعته فرنسا إلى عبد القادر، أنا ما كنقولش أمير، لأن هذيك أمير وقتاش خدا أمير؟ عندما دخل إلى المغرب يستنجد، ودخل إلى المغرب يطلب العون، فطمع في العرش المغربي وطمع في منصب السلطان المغربي وأصبح أمير. منين جاتك أمير؟ فين عمر الجزائر كان عندها شي أمير، ولا كان عندها شي ملك، ولا كان عندها شي سلطان؟ أعطونا الأسماء ديالهم. إذا هنا خصكم تفكروا حتى كلمة الأمير عبد القادر منين جابها؟ جابها عندما طمع في عرش السلطان. المولى عبد الرحمن الذي قدم له العون وقدم له الجيش وقدم له السلاح فورطه في معركة وتراجع. هاد عبد القادر شكون اللي غيفضحوا؟ غتفضحوا فرنسا. باش غتفضحوا فرنسا؟ ملي مات. ولا نعطيها لكم، سيروا تفرجوا فيها. ديروا النصب التذكاري لعبد القادر، للامير عبد القادر من طرف فرنسا، وما غديروهاش بالصوره، صوت وصوره فيديو، وفيه من اكبر جنرالات فرنسا كيقرا البيان امام النصب التذكاري ويقول بان هذا النصب التذكاري لمن يستحق وللخدمات الجليلة التي قدمها للجمهورية الفرنسية. هذا جنرال فرنسي قداشنا هو، ورا النصب التذكاري باقي كاين. إذا هاد الناس راه من القديم هذه هي العادة ديالهم. حنا الصراع ديالنا ليس مع الجزائر، حنا الصراع ديالنا مع فرنسا، ولكن بأيدي جزائرية. وحتى لو قدر الله كانت شي حرب مع الجزائر فهي حرب مغربية فرنسية. وعلاش غتكون هذه الحرب؟ حول المستعمرات وحول اكتساح المغرب لإفريقيا. المغرب دخل عند إفريقيا برابح رابح، وفرنسا داخله عند إفريقيا برابح. كتعترفش هي برابح رابح. مستعمرات الى يومنا هذا تؤمن بها على اساس انها مستعمرات. اعطيتك غير واحد القضيه ديال الشقرنيحه والتكريم ديالو، فيه اهانه للجزائر وللجزائريين وللمؤسسه العسكريه الجزائريه في الخوضه اللي تسلم. ونتمنى انكم تقراو على ديك الخوضه التاريخ ديالها ولمن كتعطى وشكون اللي خداوها. هنا هذه كتبقى كرساله الى المستنقع المغربي، أقولها المستنقع المغربي التيكتوكي. فاللي قدر يدخل لهذا المستنقع كنضمنوا له الدخول، ولكن الخروج كنخلي الأخ كمال يتكلم على الخروج، يعني لأن كمال غيكون مشرف على الخروج. أنا نفرش البساط الأحمر للدخول، والخروج راه كنعطيه الكمال، له كامل الصلاحية باش يتكلم على طريقة الخروج ماشي سوقي انايا. تفضل اخي كمال لك الكلمة. المهم انا بالنسبة لي واحد المسألة كنشوف هذا النظام الجزائري مع هذا الشعب الجزائري. حفيظ الدراجي كيشكل خطر على الشعب الجزائري اكثر من اللي كيشكلوا علينا حنا كمغاربه. اصلا ما عنده باش يقد يوصلنا. علاش؟ هذا معلق رياضي،
ما علاقته لا بالتاريخ، لا بالسياسة الخارجية، لا بالسياسة الداخلية، لا بالاحتقان الاقتصادي، لا بالعداء ديال الشعوب. ما عندوش علاقة، جاهل وفاقد الشيء لا يعطيه. هنا انا كنشوف هاد حفيظ الدراجي داخل واحد الانسان جاهل وما عارفش الجهل ديالو. ربما كيشوف هاد منصة تيك توك بان راه فيها ناس غير مثقفين، ناس مكلخين، وغيجيو وغيقدروه على حساب انه كيكون في البي ان سبور كيقوم بديك، انا كنسميها التهريج. تهريج كيف قلتي انت ديك بابا بابا، انا تهريج، انا ما نقدرش نبقى نهار وما طال بابا بابا فين مشى جا لهنا مشى لهنا. حنا انا ما كندروش على الكره، انا كيبان لي مهرج. عاد بالو راه حنا كنقدروا المهرجين. اسمع، هذا بالنسبه لي اخي ياسر، هذا السيد هذا غيتلقى اكبر صفعه في حياته الا دخل لهاد التيك توك، وبالاخص لا زاد عند المغاربه. علاش؟ المغاربه كيف قال عليهم الحجاج بن يوسف: إن قاموا على رجل ما تركوه إلا واتجوا على رأسه، وإن قاموا إن قاموا لنصرة رجل ما تركوه إلا واتجوا على رأسه، وإن قاموا على رجل ما تركوه إلا وقطعوا رأسه. لذلك هذا حفيظ الدراجي عد بالو حنا الشعب المغربي كان يشرفنا غنهضروا مع واحد الإنسان اللي هو ضد السلم، ضد الإسلام، ضد المحبه، ضد الاخوه، ضد مجموعه د الاشياء. يعني احنا نقدروا ديك المنصب ديالو وغادي نواجهوا. والله تلقى غير القرطاس من طرف حافظ الدراجي، سير درج على راسك اخاي. شنو تقول؟ بغى يخرج على راسه قطر كاع. لذلك وانا نقول لك حاجه، انا كنقول لك اخي ياسر، بالنسبه للاسعد الشرعي، انا كنقول الاسعد الشرعي ولا هذا حافظ الدراجي ولا ميسون بيرقدار ولا غيرهم من السياسيين او الصحفيين او الاعلاميين عندهم ما يخسروا. انا راه بالنسبه لي كامل راه ما عندي ما نخسر. كامل قلنا لك هضر ماشي فضح، خلي السيد رحب بيه وقول لي اجي وقول له مرحبا بك. من تيك توك غتخرج. لا غيجي ومرحبا به، الله ودي والله ودي. شوف اسمعني. نعم. هو يسأل عن أبوه في منصة كرة القدم، كيقول بابا بابا بابا، وسيجده عند ياسر وكمال في التيك توك إن شاء الله، سنلحقه بأبي.